السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرجة الاقتصادية، غرفة 6 أبواب، طابق واحد، قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.40 متر، طول الكنتور يكون 3 أمتار و20، زاوية الملابس تكون بابتين كنتورية نفس ارتفاع الكنتور. الموديل هذا متكون من 9 قطع: كنتور وزاوية، جزامة، چرباية وملحقاتها، چرباية تكون 5 قطع، تاج عالي وناصي، كوموديات عدد 2، سرير الموديل يكون بلاويد أسود 6 رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على بابين إضافة إلى مجرات عدد 2. النو هنا يكون الدوشق والشازلون حسب الطلب إضافة. نتحول وياكم على تقاطيع الداخلية لهذا الموديل. الأبواب المتصلات اللي بالطرف يحتوون على بورة علاقة. نظام التفسيخ والشد قفيص ونرماد على طول الباب. الداخل يكون معاكس خشب أبيض 3 ملم، الخارج يكون MDF 5 ملم محفر بالخشب والتحشاه. هذا الابواب المتصلات يكون.